فيه وفيات، ممكن يتوفى ويقولوا ممكن كما احنا عندنا في كوفيد نفس الشيء، كاين اللي تسجلوا وفيات كوفيد وما همش كوفيد، من بعد ظهر لما جاوا وقالوا عندهم الحمى وكلش ممكن تسجلوا كوفيد، ومن بعد لما جاوا في التحاليل ظهروا نفس الشيء. واش قالنا البارح؟ Quatre résultats négatifs.